سبحان الله خط اخضر حلو، شوفوه الخضار حلو من كذي، هو قبب قبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خضراء. الحين ان شاء الله يجي المطر يصير يمين ويسار كله اخضر. الكويتيين يقولون دربك خضر، الخضار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان عمامته خضراء وسوداء وبيضاء. شوفوا الخضار حلو، بدت واشرقت الارض بنور ربها يا رب، لان كان السنه الصيف قوي. ان شاء الله ادعوا ربكم عشان سنه يصير شتاء حلو، عشان شهر اقوى شيء كان الوالد يقول قمرة القيض 6 و7 و8، وبالكويت اكثر بعد 5 و9. يا رب خضرها بوجوهنا وبوجوهكم، قولوا امين. جاه رب الشمس، الشمس صفراء والارض خضراء وفيها صفار. تذكرون لما صفرت السنه الحدايق والزوايا؟ يا رب الله يرحمهم جميعا، ان الارض لله يورثها من يشاء، فيها عقارات وفيها تجارات وفيها قبور وفيها كنوز. يا رب ارحمهم برب جاه رب الشمس.